السلام عليكم بنات، كي درتو؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. رجعنا يا لاله لسلسلة رمضان او شهوة رمضان. جيتي اختي بالسيجار غزال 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 وديروه في الفطور ديالكم، وعلاش لا؟ قلت نديرو ونشاركو مع حبابي. عندي هنايا 3 ديال الخيزويات او 4 خيزويات على حجم الكبير، حجم كبير او صغير. المهم عندي هنايا 3 ديال القرعات شديتهم وحكيتهم في الجهة الغليظة. بالنسبة للبنات عندي هنايا بودره الثوم او ديروا راس ديال الثوم ماشي مشكل، ونص كاس ديال الزيت. سير اختي للتوابل، عندي هنايا معلقه ديال مطيشه الحك، شوية ديال الهريسه على حسب الذوق، شوية ديال la moutarde تقريبا معلقه، شوية ديال البزار، شوية ديال الملحة، شوية سكينجبير ومليحه على حسب الذوق. هادشي اللي كاين. بالنسبة للزيتون البنات اللي عنده اللي ما عندوش ماشي مشكل. عندي هنايا طاس ديال الطون نحيدو منو داك الزويته. ايوا هادشي اللي كاين اختي. وهاد السيجار كيصدقوا فنين فنين. ها انتم يا لاله، عندي هنايا الشعرية الصينية باكية، خديت الماء سخون ودرتها ما سلقتها ما حتى شي حاجة، وصفيتها قطعتها بالمقص. نديرو مقيله كبيرة عندي هنايا كنخوي فيها داك الزيت وكنديرو فيها داك خيزو والقرعه. بالنسبة اللي يقول لك واش نديرو فيها الماء ولا ما نديروش، ما ديروا لا ما لا حتى شي حاجة. ما تنساوش بنيه القرعة وخيزو كيطلقوا هما يعني داك السائل ديالهم بلا ما نديرو شي حاجة حنايا فيهم. اكثر هي القرعة كلها ما صافي كنديرو فيها البنات حتى كيطيب، يعني حتى كي هي كتبان. يعني نتوما مني تبقاو باش تعرفوها طابت، يعني نتوما تهزوا شوية وتذوقوا وتشوفوا، يعني راه محكوكه دغيا كطيب. كنديروا داك التوابل كامل كلشي غادي نديرو داك la moutarde وداك الهريسه، الهريسه على حسب الذوق. انا كيعجبوني الصراحة شوية فيهم الحر، وما عرفتي قسما بالله عرفتي جاو فنين وما درتش منهم بزاف، راهم تنكلوا في ساعتهم. جاو فنين البنات، كيجيو على يعني على طاولة الفطور او ديروهم حتى في هاد الوقيته قبل رمضان، راه كيجيو فنين وكيجيو حتى راقيين هكا ملي كيجي عندكم شي واحد. صافي البنات من بعد هادشي درتو فوق البوطه صافي حتى كطيح لنا يعني داك القرعة وداك خيزو مزيان مزيان حتى كتحسوا به طاب. صافي كتلوحوا داك شوية يعني اللي كان عندكم. انا درتها شوية ديال الصوصيط، درت شوية ديال الطون. نتوما الا كان عندكم كفته او la dinde او اي حاجة ديال اللحوم ضروري، لان باش كيطلق لكم داك البنه فيه. وحتى اللي بغى يدير غير الخضر راه يدير الخضر، راه ماشي بالضرورة الا ما كانش عندك اختي تصاوبي. صافي مني كيطيب لنا، انا كنقولها ونعاودها، الزيتون ما يطيبش يعني حتى كنحيد. يعني انا راني طفيت البوطه، طفيت البوطه غير داك سميتو الفرنو ديال الضو كيبقى عندي سخون تما، كيبقى بحال هكا بحال كيبان لكم راه مازال كيطيب. صافي من بعد ما طفينا البوطه صافي درت داك الشعرية ودرت داك الزيتون. صافي كنبقى نحرك. هانتوما شوفوا الحشوه تبارك الله، حيدوها على جنب. انا سبقت منها باش البنات الحشوه ديالنا تبرد، الحشوه تبرد. اما الا خليتوها سخونة يعني ودرتوها في العجينة تقب لكم العجينة. صافي من بعد ما طاب كلشي صفيت هاد الطون من الزيت ولحتو. هانتوما صافي ملي كنحرك مزيان كنحطو على جنب يا اختي وكندوزو للعجينه. هانتوما الحشوه تبارك الله عرفتي جات فنه وواحد المذاق روعه روعه. كيجيو هاد السيجارات كيجيو فنين فنين، وقلت علاش لا ما نوريهمش باش غادي يبقاو يديروا الفطور وهاد الايام كاملة نوريكم ان شاء الله. عندي هنايا 4 الكيسان ديال ال force، ندوزو للعجينه. 4 الكيسان ال force وواحد الفينو، يعني 5، واحد فينو و4 ديال الكيسان ديال ال force. في ديك الطبيصل درت شوية ديال الملحة، شوية ديال الخميره الفورية، وشوية ديال السنيده. في بلاصة السنيده ديروا معلقه ديال العسل، لانه هو اللي كيعطي داك كيحمر العجينة. صافي البنات وكندير معلقه ديال الخل. صافي وكنبقى نعجن. انا ما درت لا في عجانه لا والو، انا نعجن بيدي اختي نوريكم زعما الحداقه ديالي. صافي نبقى نعجن داك العجينة، وما دات بكم نتوما تبقاو تعجنوا هاد العجينة وتبيتوها في الثلاجة. هذه نصيحة خوتي، سواء ملاوي او تريد او بحال هاد يعني هاد السيجارة وهاد الشيء، تبقاو تعجنوها وديروها في الثلاجة. وفي الصباح ملي كتبغيو ديروا المسائل ديالكم كيجيو فنين لا ملاوي ولا بحال هاد السيجار. صافي انا عجنت، غادي ندلكير بيدي مزيان، ولكن راه كتشوفوا هكا راه مازال نطفي الكاميرا وندوز يا اختي لعند الرخامه ونعطيها البنية لان باش العجينة سميتو الا ما كانتش مدلوكه العجينة ما يجيوش داك السيجار، ما يجيوش يعني ما يجيوش مدقسين، فهمتي؟ الا بقى جمعتوا العجينة ومشيتوا دغيا دغيا ديروها، دغيا يجيكم داك السيجار مدقص، يعني عطيوه خص يعطيو البنية مزيان، تتبقى العجينة كطرطق في يديكم. صافي وميكو عليها مده شي ساعة او ساعتين ما دات بكم هكا باش كتصدق لكم العجينة مزيانه. ندوز اختي لواحد الفنجان ديال الزبدة، درت فيه معلقه ديال الفينو وشوية الخماره حمراء، يعني تمن شي نص معلقه كاع الخماره حمراء. هذا هو السر ديال هاد السيجار، كيجيو فنين فنين. كديروا الزبدة وديروا فيه نص، هانتوما مع دابا الزبدة سخونة ودرت انا داك الخماره، راه عرفتي شنو وقع ليا؟ راه داك الفنجان كله راه بدلته، عرفتي بقى يتعلى تضيع كلشي. صافي كدهني يديك اختي هكا، ايوا كتخرجي داك البويقات. نتوما على حسب يعني السيجار ديالكم، بغيتوه صغيور بغيتوه كبير بغيتوه نتوما، وكل واحد والاخر ديالو. انا بحال هكا الحجم هكا بغيتو، وصراحة درت كمية قليله والله ما بقى الصراحة الله، راه كل واحد بغيت نشاركو معاكم وقلت مازال نعاودو ان شاء الله. هكا واخا كيبقاو حتى 3 ايام 4 ايام ما تخافوش البنات منه، ديروه في الثلاجة ولا غدا سخنوه في الفران كيجيو فنين. صافي البنات كنبقى نطلق العجينة حتى كتبدا الرخامه تبان، وكندير بالزبيده. ها نتوما سمحوا لي ضبب شوية الكاميرا. ها نتوما كتبقاي تسرحي اختي، سرحي مزيان. كديروا هاد اللعيبة فوق غادي نحطوا الحشوه. الا حطيتي اختي الحشوه منها لتحت راه غادي تخرج لكم الحشوه، تخرج لتحت وتطرطق لكم. حاولوا هاد اللعيبة اللي تنيت انا العجينة تنيتها وعاد حطيت الحشوه، تبعي اختي الفيديو الله يعطيك السر باش ما تضيعيش السيجار ديالك. هانتي صافي، وكنتنيه منه من الجناب منه للجناب، لان الا حطيتي الحشوه في الوسط وجمعتي راه غادي تطرطقي السيجار. حاولي هاد اللعيبة اللي درت لك انا وريتك تبعي اختي، تبعي السيجار يجي حاجة راقية وتجي زوينة وما يفيد ما حتى شي حاجة. راكم عارفين مني تحط ما حطينا فيه الفرماج راه ممكن يطرطق لكم في الفران. الا درتو بحال هاد اللعيبة ولويتو راه ما كيجي لا مدقص لا حتى شي حاجة، صدقوني الا كيجي السيجار فن. ها انتم راه درتو في الفران ما تطرطق ما حتى حاجة، ولكن تبع اختي الفيديو وان شاء الله يكون الخير. ها انتم راه جمعتو منا وجمعتو منا، ما يطرطق ما حتى شي حاجة. غنزيد معكم واحد باش تشوفوا مزيان. ها انتم حتى الرخامه حتى كتبقى تبان. ها كنولي نجمعها، دهنت بزبيده وغادي نولي نجمعها دابا. داك الجمعة ملي كنجمعها كنحط فوقها، ها انتم وتما كنحطو حنايا سميتو، كنحطوها الحشوه باش ما تطرطقناش لتحت. ها انتم هادشي اللي كاين. صافي وكتجمعي العجينة ديالك، ساهل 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 ساهل. ها انتم كنقد بالمعلقه باش ما يخرجش، انا كنوريكم حاجة بحاجة. درنا الفرماج ديالنا، واي نوع ديال الفرماج البنات ديروه ديروا كمية كثيرة وديروها في الثلاجة، ملي تبغيو يحطوه في الفران كيسخن بحال تقولي عاد درتوه، والله العظيم واحد المذاق عرفتي روعه مع الطون والصوصيط، جا فن ما تشبعوش منه الصراحة الله. ها نتوما كيفاش كنسد عليه ما كيطرطق البنات ما حتى شي حاجة. صافي جبت واحد المقيله ودرت فيه، ها نتوما شوفوا تبارك الله العجينة. هنايا البنات هنا درت واحد هنا درت صفر البيضة باش كيجيو حمرين، ديروا صفر بيضة، ودرت فيه نص معلقه ديال التحميره ونص معلقه ديال الزبدة. صافي البنات وكتبقاو تحركوا، نص معلقه الزبدة وواحد صفر بيضة وشوية ديال سميتو ديال التحميره، واللي ما بغاش يدير التحميره يدير الهريسه اللي عزيز عليه الحرة بحال هكا. وبهذه ندهن اختي باش كيجي اللون زوين. صافي وكدهني العجينة ديالك. صدقوني هاد السيجار جا غزال غزال غزال، ونتمنى يا اختي ديروه وتردوا عليه في كومونتيرات، غادي يصلح لكم في رمضان. ومازال اشياء اخرى عندي ان شاء الله غادي نديرها معاكم، وتوجدوا يا اختي رمضان، مازال سلو، مازال بشنيخه، مازال بزاف د الحوايج غادي ندير معاكم، انتظروني ان شاء الله يا ربي. صافي اختي، داك الخشخش، حنا انا كنقول له الخشخش، كيجي روعه روعه فوق الاخر ديالي. صافي شعلت الفران راه سخون صافي، وكنحطهم في الفران البنات. خليكم ها انتم شوفوا تبارك الله السيجار ديالي كيفاش جا. ها انتم شوفوا تبارك الله جا غزال مقرمش، عرفتي ما جا لا زعما تقولوا من داخل فيه البطاطا ديال الخبز او من داخل، جا فن البنات، صدقوني ان شاء الله، ونتمنىكم تجربوه. انتم شوفوا من داخل ما كاينش، ما تلقاوش الخبز، والله ما تلقاو الخبز، زعما جاو فنين فنين وجاو راقيين. ها انتم البنات ما كيزيدوا لا في الحجم لا حتى شي حاجة، كيبقى هو هو. بغيتو تكبروا بغيتو تصغروا، يصلح عيد الميلاد، يصلح لكل شيء، اي حاجة البنات. شوفوا تبارك الله كيفاش جاو فنين. نقصوا للفران وتخليوهم يطيبوا بلا مهل يا اختي. تبقاي على خير وتسنايني يا اختي وصفه اخرى. باي باي، تصبحوا على خير.